السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان احنا رجعنا عندكم عاوتاني. اليوم غنهضروا على لي ديماراج دي موتور إن شاء الله. Indépendamment des démarrages électroniques, on distingue principalement 5 procédés électromécaniques pour assurer le démarrage. يعني إلا بعدنا على الديماراج électronique عندنا تقريبا 5 ديال لي ميثود باش نديماريو دي موتور اسynchrones تريفازي. Ils ont pour intérêt de يعني l'intérêt ديال هاد لي ديماراج اللي كاينين جوج، soit limiter le courant et rendre le démarrage moins brutal. يعني الديماراج يكون شويه خفيف على لي زيكيبمون ديالنا، ونليميتيو الكورون ديال الديماراج حيتاش كنستهلكو الكورون بزاف. لو كورون الا تستهلك بزاف كيساوي البويسونس، الا استهلكنا البويسونس يعني استهلكنا لينيرجي، يعني مشاو الفلوس. الوغ كو الناس اللي خدامين في هاد الدومين هذا اندستريال كيحاولوا يعني يخدموا باقل بويسونس ممكنه باش يعني يحافظوا شويه على هذا. دونك اسيادنا في لي ديماراج يعني هاد لي بروسيدي كاين 3 شيما، المهم نسميوهم دي شيما. في الحقيقه كاين شيما دو بويسونس، كاين شيما دو كوموند، وكاين سيمبول يونيفيلير اسوسيي. هاد الاخراني سيمبول يونيفيلير اسوسيي الا كنتي خدام فشي سوسيتي اللي يعني كتهتم بهاد لانستالاسيون دي زيزين وداكشي، يعني غيكون عندكم دي كروكي ولا بلانات ولا فيهم هاد الشي بوحدو، يعني شيما يونيفيلير يعني كيبين داكشي سامبليفي شويه غنطرقوا ليه ان شاء الله. دونك un petit rappel في الديماراج ديريكت هو اسهل واحد بين يعني اي واحد في المتناول، اي واحد يديرو. كاين دي بار موتور خصو يدار بواحد لا فاصون مزيانه. il faut assurer les fonctions suivantes. 3 ديال لي فونكسيون خصهم يدارو. خصنا une protection isolée، يعني لو رول دو سيكسيونور. كاين السيكسيونور باش كتيزولي المسائل ديالك الضو فاش يعني الا بغيتي دير شي انترفونسيون. وكاين لا بروتيكسيون protéger la puissance contre les courts-circuits. Pour cela on utilise des cartouches fusibles de type AM. هاد لي فيزيبل كاين AM هي accompagnement moteur. هادو خاصين كيدارو في لي ديماراج ديال لي موتور، كيدارو في هادوك لي بورت لي ديجونكتور بورت فيزيبل. وكاين لي سورشارج كنديرو جينيرالمون واحد ديسبوزيتيف هو رولي تيرميك. يعني في لا بروتيكسيون يعني عندنا جوج ديال لي بروتيكسيون، كاين سورشارج وكاين لي كور سيركوي. لي كور سيركوي كنديرو لي فيزيبل، ولي سورشارج كنديرو لي رولي تيرميك. commander l'arrivée de l'énergie. Commander l'arrivée de l'énergie au moteur, c'est le rôle du contacteur. Voilà. Donc شنو قلنا دابا؟ قلنا sectionneur وقلنا le fusible, le relais thermique ou un contacteur. فوالا مزيان. ننتقلوا دابا للشيما. الشيما سيادنا هو كالتالي. الشيما ديالنا الاولاني هذا هو الشيما دو بويسونس كما كنلاحظوا التريفازي ديالنا. ان سيكسيونور بورت فيزيبل، contacteur de ligne, fusible de protection contre les surcharges et les courts-circuits. وعندنا لو موتور ديالنا هذا هو circuit de puissance. هنا circuit de commande. circuit de commande عندنا fusible ديالنا هو هذا واحد الكونتاكتور، الكونتاكت نورمالمون فيرمي، هذا هو لاري S2. وكاين S1 هذا ديماراج يعني بوطون مارش. هذا الكا ام 1 المانتيان ديال الكونتاكتور ديالنا اللي هو مروبوزيتي في هاد اللوين. هنا كما كنلاحظوا راه عندنا واحد 24 فولت 0 فولت، يعني الكوموند ديالنا كاينه ب 24 فولت. يقدر تكون عندنا 220 فولت، يقدر تكون 48 فولت، بو امبورط على حسب الانستالاسيون اللي عندنا. وهذا هو الشيما يونيفيليير اللي هضرنا عليه قبيله. هو هذا السيمبول هذا كيعني بلي عندنا واحد تريفازي. هذا السيمبول ديال ديماراج ديريكت كما كتلاحظوا. كاين هنا اون فلاش مع هذا السيمبول هذا الصغير à l'intérieur d'un carreau.
وخارج منه تريفازي غادي للموتور ولاتير ديالنا. دابا نهضروا على لي كورب ديالنا. لي كورب اسيادنا هما هادو. هنا كتجلى لي كاركتيرستيك ديال لو ديماراج ديريكت. هذا الكورب كاركتيرستيك ديال اي، وهذا الكورب ديال لو كوبل تي هو لو كوبل. دونك l'intensité, يعني le courant, la surintensité au moment de démarrage peut être 4 à 8 fois l'intensité nominale. يعني I de démarrage égale à 4 à 8 fois I nominale. مزيان. هي العلاقة اللي مسطرينها هنايا. وعندنا العلاقة ديال لو كوبل دو ديماراج كيساوي 1 فاصلة 5 حتى لجوج ديال الكوبل دوبل، يعني ديال الكوبل نومينال. Couple moteur, au moment de démarrage, le couple moteur est en moyenne 1,5 à 2 fois le couple nominal. هادشي اللي كاين بالنسبة لي كورب. من هاد لي كورب كنستنتجو لي زافونتاج و لي زانكونفينيون تاع هاد الديماراج هذا. لي زافونتاج اللي كاين لا سامبليسيتي دابارياج. لا سامبليسيتي دابارياج كتعني بلي يعني لي زاباراي اللي غنستعملو في الديماراج ديريكت خفافين وبساطين وساهلين. دغيا ديجونكتور سيكسيونور كارتوش ريتيرميك طق طق ديماري تسكت. وعندنا لو كوبل امبورطون كوبل مزيان. وعندنا لو طون ديماراج كور، يعني اون فوا كتبرك على مارش دغيا كيطلع الموتور. دابا ننتقلوا لي زانكونفينيون، يعني السلبيات ديالو. كاين واحد لابيل دو كورون امبورطونت كيما قلنا راه كيوصل الكورون ديال الديماراج من 4 حتى ل 8 اي نومينال. وكاين ديماراج بروطال، يعني واحد الصوت قوي بزاف في الديماراج. هادو هما لي زانكونفينيون. لو ديماراج ديريكت سيادنا شنو خصني نعرف؟ لو ديماراج ديريكت خصني نعرف نرسم الشيما. خصني نحفظو حفظ. خذ واحد الشيما وحفظو، بقى تعاودو حتى تحفظو. الشيما ديال الكوموند والشيما دو بويسونس نحفظهم، ولي زافونتاج ديالهم، لي زافونتاج ولي زانكونفينيون، يعني شنو اللي مزيان فيه وشنو اللي خايب فيه. هادشي اللي كاين في الديماراج. الا حفظتي هادو صافي ما نهضروش على الديماراج. مزيان. ننتقلوا دابا الا كان عندنا ديماراج ديريكت وعندنا دو سونس دو روتاسيون. كما كنعرفوا بلي باش تقلب السونس دو روتاسيون ديال واحد الموتور كنبيرميتيو دو فاز. يعني ان فاز، يعني كتجي مثلا عندك مثلا هنا L1 L2 L3 كنزيدو واحد الكونتاكتور اخر اون سيري، ولكن كنقلبو فيه دو فاز. وخصنا نردو البال لواحد اللعيبه خصها تكون بيناتهم، هو الفيروياج الكتريك. الفيروياج الكتريك اش كتعني بلي الا خدم هذا الكونتاكتور هذا خصو يسكت، وإلا خدم هذا خصو يسكت. يعني كيكون واحد الكونتاكتور نورمالمون فيرمي في لاين ديال هذا وفي لاين ديال هذا. الا خدم هذا كيطلع كيبدل هذاك لا سميتو ديالو ليطا ديالو لوفيرتور. الا كان في لا فيرميتور كيرجع اوفيرتور. مزيان. دونك كيما كتلاحظوا فوالا ها الشيما ديالنا ساهل وبسيط. الشيما هذا دو سونس دو روتاسيون ديماراج ديريكت. مزيان. هنا كيما كتلاحظوا نفس الشيما كيتعاود، غير زدنا هنايا S1 و S3. S3 كنبركو عليه في لو سونس مثلا 2 و S1 في لو سونس 1. كيما كتلاحظوا الكونتاكتور اللي قلنا هذا كيكون واحد الكونتاكتور نورمالمون فيرمي، وهذا نورمالمون فيرمي. هذا ديال اش كا ام 2 هو ديال هاد كا ام 2 هذا. يعني اون فوا هذا كيتاكسيتا هذا كيتحل كيشونجي ليتا ديالو، هذا كيتاكسيتا كيشونجي هذا ليتا ديالو. يعني الا بركنا على هذا كيتاكسيتا كيتسد المانتيان، كيتاكسيتا هذا كيتسد المانتيان، وهذا كيبقى خدام. اون فوا كنجيو كنبركو على هذا كيتحل يا ربي. هذا كيتسد هذا كيتحل في لوطو فاش كنبركو على هذا. دونك اون فوا كنشونجيو لو سونس كيتاكسيتا كا ام 2 كيتسد هذا وكيتحل هذا وكيبقى لو سونس الثاني خدام اليز نورمال. بالنسبه للشيما يونيفيليير ولا السيمبول يونيفيليير هو هذا تريفازي كما قلنا. عندنا دابا كما كتلاحظوا عندنا دو فليش في لي دو سونس، يعني دو سونس اوبوزي، يعني سونس 1 و سونس 2 و الموتور ديالنا السيمبول ديال الموتور. فوالا هادشي ساهل وبسيط. مزيان. دابا
ننتقلوا لإيطوال تريونغل. هذا 100% كيتحط في لي زيكزامان، هذا خصو يتحفظ عن ظهر قلب، يعني ما كاينش تخرشيش. démarrage étoile triangle. Le principe de démarrage étoile triangle consiste à sous-alimenter le moteur durant presque toute la durée du démarrage en le couplant en étoile. Il faut donc utiliser un moteur normalement couplé en triangle et dont toutes les extrémités de roulement sont sorties sur la plaque à bord. Exemple, sur un réseau de 130-400 volts, il faut donc utiliser un moteur 660 volts. مزيان. دابا هادشي شنو بغا يقول لك؟ قال لك اسيدي في ليطوال تريونغل كنخدموا على واحد اللعبه هي السوزاليمونطاسيون. السوزاليمونطاسيون يعني كنحاولوا نخدموا الموتور بواحد طونسيون صغير، عاد كنعطيو لا طونسيون ديالو باش خصو يخدم مزيان. ليتيليزاسيون ديال ليطوال تريونغل شنو هو؟ هنا عاطينا واحد ليكزومبل. الريزو ديالنا 230 400 فولت، يعني هذا طونسيون سامبل، هذا طونسيون كومبوزي. كنا ديجا هضرنا، عافاكم اللي ما شافش ديك التريفازي، راه هضرنا فيه على طونسيون سامبل وعلى طونسيون كومبوزي. طونسيون كومبوزي هو هذا 400 فولت. الموتور ديالنا كيخدم ايطوال تريونغل، هو هذا خصنا نخدمو. هذا الموتور هذا يعني لي مينيموم كاركتيرستيك اللي خصو يخدم، خصو يكون الريزو ديالنا بحال هكا باش نخدمو هذا الموتور. لي زيكزامبل: ماشين ديمارون افيد، يعني ماشين ما كتحتاجش الكوبل، هي افيد بحال الفونتيلاتور غير كيدور خاوي بحال هكا. فهموها بهاد لو سونس. ولكن راه الا بغيتي تتعمق خصك يعني تقرا، تشوف ان شيما وتشوف ليوتيليزاسيون ديالو بالضبط علاش دايرينو، حيت الشاك يعني ديماراج كيدار في واحد دي سيتوياسيون سبيسيفيك مزيان. ننتقلوا للشيما. الشيما كيما قلنا خصو يتحفظ، هو هذا بويسونس، هذا كوموند، هذا يونيفيلير، وهذا واحد الكرونوغرام باش نزيدو نفهمو كيفاش كيخدم. دونك ايطوال تريونغل باش نعرفو مزيان كاين واحد الحاجه سميتها كونتاكتور دو لين. كونتاكتور دو لين هو واحد الكونتاكتور كاين تما وكيباسكولي لينا دو كونتاكتور اخرين ديال ايطوال وديال تريونغل، يعني خصنا ثلاثه هاد لي كونتاكتور باش نديرو الديماراج اون ايطوال تريونغل مزيان. Voilà, on dispose pour ce démarrage de 3 contacteurs KM1 qui coupe le moteur en étoile au début. يعني كنخدمو بالإيطوال في الديبي، عاد KM3 qui coupe en triangle à la fin du démarrage et KM2 contacteur de ligne dont le rôle est de commander le moteur. مزيان. قلنا بلي KM2 هو الكونتاكتور دو لين كيكوموندي لنا الموتور. l'étoile au triangle دو كونتاكتور اخرين كيخدم ليطوال في الاول، عاد كيباسي لينا التريونغل كيبقى تريونغل خدام. الا جينا للكرونوغرام قبل ما نمشيو للشيما، نجيو للكرونوغرام. مثلا درنا لابوي سيغ اس 1، فوالا ها اس 1 هو هذا اس 2 هذا لاغي، هذا الاس 1 ديالنا هو هذا لاغي. ديما كيكون نورمالمون فيرمي وكيجي الفوق، يعني الا بكتي عليه كتقطع على كلشي كوموند، هو هذا لاغي. هذا الاس 1 ديالنا كنبركو عليه. شنو كيوقع؟ كام 1 كيتاكسيتا و كام 2 كيتاكسيتا مزيان. هاد اكسيتا وعندنا واحد الكام 2 هو هذا 56 55 56 هو هذا حتى هو كيتاكسيتا، يعني هاد لي تيغي كاين ان فيروياج الكتريك ما بين هاد جوج لي كونتاكت، وهذا فيروياج الكتريك ما بين هاد جوج لي كونتاكتور. كاين ان كونتاكت هو هذا وكاين ان كونتاكتور مزيان. دونك فاش كيتاكسيتا كام 1 كيدوز واحد لا بيريود كيتاكسيتا كيطفى هذا كيتسد هذا كيقطع عليه، هو هذا لا بيريود ديال هاد كام 2 هذا. فاش كيقطع عليه كيتاكسيتا كيسد لينا هذا وكيتاكسيتا هذا ديجا مسدود، كيتاكسيتا لينا كام 3 هذا ديما ماكسيتي كام 2 ديالنا ديما ماكسيتي حيتاش هو كونتاكتور دو لين كيبقى خدام حتى كنبركو على اس 2 وكيطفى. دونك اللعبه فين هي؟ اللعبه هي هذا كيتاكسيتا لينا كام 1 كيبقى واحد شويه هذا كونتاكت تومبوريزي كيسد لينا هذا كيتاكسيتا هذا الا تاكسيتا راه كيسد اوتوماتيكمون هذا كيسدو
كيبقى كائم 3 هو اللي خدام مع كائم 2 كونتاكتور ديالو مزيان. كما كنلاحظوا عاود راه عندنا 24 فولت هنايا، تقدر تكون 220 فولت، تقدر تكون 48 فولت. وعندنا الشيما اونيفيليير هو هذا. كما كتلاحظوا كاين واحد التريونغل هنا وسط منه بحال اون ايطوال مع واحد لو سونس، بويسكو عندنا اون سونس دو روتاسيون. نقدر نديرو دو سونس دو روتاسيون ابخي من بعد طبيعة الحال يكون عندنا واحد كونتاكتور اخر هنايا فيه لو سونس اخر، يعني كتبيرميتيو كتاخد واحد اون سيري كتبيرميتي مع هذا كدير ليه دو فاز بيرميتين باش كيعطيك لو سونس اخر مزيان. Donc, le temps, premier temps, nous devons alimenter le moteur à l'aide de KM2, tout en couplant en étoile à l'aide de KM1. Tout en le couplant, يعني فاش كيتكوبلا en même temps KM2 و KM1 كيتإكسيتاو. هذا ديما مإكسيتي KM2 قلنا هو هنا شفتو لو كونتاكتور دو ليني هو هذا خصو ديما يبقى مإكسيتي. كيكومونديو فيه هاد جوج، واحد كيتإكسيتا في الأول كيسدو، من بعد كيبقى ان فيروياج كيرجع هذا هو اللي خدام وكيبقى هذاك خدام كيعطيه هذا الثاني هذا. Nous maintenons l'alimentation du moteur par le biais du KM2, KM1 est remplacé par KM2. Voilà. يعني فاش كيتشونجا كيكون داك الشونجمون كيولي KM1 remplacé par KM2 qui assure le couplage du moteur en triangle. Chaque enroulement doit alors se trouver entre deux phases différentes. مزيان. نرجعو لي كورب. لي كورب ديالنا ومنها غنستنتجو يعني لي زانكونفينيون و لي زافونتاج ديال هاد لي ديماراج. On constate que le couple de l'intensité de démarrage sont réduits d'environ 3 fois par rapport au démarrage direct. L'avantage اللي كاين في هذا هو عندنا الكورون دو ديماراج كيهبط حتى ل3 د المرات اكثر قل من ديماراج ديريكت. يعني اش كيعني؟ يعني ايدو ديماراج كيساوي 1.3 حتى ل 2.6 اي نومينال، وكاين الكوبل 0.5 حتى 0.7 الكوبل نومينال. يعني هذا واعر بالنسبه يعني ديما الغرض ديال الديماراج ديال التريونغل كيما كنقولوها في الاندستري معروفه كتنقص الكورون ديال الديماراج. كاين عندنا واحد الحاجه اخرى démarrage statorique ولا démarrage par élimination des résistances statoriques. كاين rotorique وكاين statorique. Le démarrage statorique comme le démarrage étoile triangle pour principe de sous-alimenter durant presque toute la durée des démarrages en étant en série avec les résistances au niveau du stator. Donc, il convient aux machines dont le couple de démarrage est plus faible que le couple nominal. Exemple, machine à voix ou ventilateur. هذا تقدر تخدم في واحد الحاجه واحد لا ماشين اللي ما كتحتاجش لو كوبل، يعني بحال قلت لي واحد الموتور ما كيحتاجش لو كوبل بزاف، ما كيونطريش مثلا شي بومبه كبيره ولا ما كيديرش. هنا دايرين ماشين افوا ولا فونتيلاتور، يعني هذيك اللي كتقطع الخشب ولا شي فونتيلاتور كبير وصافي. فوالا لو الشيما ديالنا كاينين بزاف ديال لي زافونتاج في هاد لي ديماراج كاملين. كاين لي زافونتاج وهذا لي زانكونفينيون. المهم اللي بغا يتعمق في هذا الشيء يدخل جوجل ويقلب افونتاج ديال لي ديماراج ستاتوريك مثلا ويقيد داكشي، يدير ان بتي ريزومي ويحفظ داكشي ما فيه والو، 2 سطورات 3 سطورات صافي انت سايتي من الديماراج. شيما اون ديسبوز دو دو كونتاكتور KM1 KM2، جوج لي كونتاكتور خصنا، واحد الكونتاكتور دو ليني كيما العاده، واحد اخر باش اليمينيو به لي ريزيستونس. وبطبيعة الحال لي ريزيستونس ديالنا RU RV RW. KM1 il est contacteur de ligne هو هذا نشوفوه في الشيما دو بويسونس. et KM2 pour la fonction de court-circuiter les résistances. يعني كي كور سيركويتي ما تسمعوش الكور سيركويت تقول زعما راه كيفرقع هادشي، لا كور سيركوي يعني ما كيبقاش يدوز الكورون في لي ريزيستونس، انما كيدوزو في الكونتاكتور وكيجي هذا بحال محيدين. مزيان.
Les commandes ديالنا هادو هما les résistances ديالنا au niveau du stator. Le contacteur KM2 ديالنا pour but de court-circuiter les résistances ou le fusible ديالنا au moteur. Là, le démarrage, bouton d'arrêt S1 KM1 فاش كنضغط على S1 ها لا كورون لا طونسيون دازت هنايا اكسيتا هذا فاش كيتاكسيتا كيتسد هذا الماتيان هذا اون فوا كيتسد هذا تومبوريزي كيتسد كيخدم كا ام 2 كيولي عندنا الخدمه في كا ام 2 وهذا مشى مزيان. لو شيما unifilière كما كنلاحظوا كاين ان سول سونس دو روتاسيون ou élimination de résistance هذا هو السيمبول ديالهم. فوالا symbole de résistance, un carreau ou مسطر بحال هكا. Le chronogramme, l'appui sur S1 provoque l'excitation de KM1. Après un certain temps, KM2 déclenche et excite au milieu. Après une temporisation, KM2 excite et il maintient, et KM1 désexcite le maintien de 67 et 68, c'est celui-là. Et voilà, il maintient le démarrage jusqu'à l'appui de S2. Il faut dans un premier temps alimenter le moteur à travers les trois résistances. Seul KM1 est utilisé. Il y a KM1 qui alimenter les résistances. Le deuxième temps, tout en constituant l'alimentation du KM1, utilisez KM2 pour éliminer les trois résistances du circuit de puissance. Les trois résistances. Les courbes ديالنا كما العادة اي دو ديماراج كيساوي 4.5 اي نومينال يعني اطوال التريونغل حسن منه وفي لو كوبل تقريبا بحال اطوال التريونغل 0.75 الكوبل نومينال. الكوبل هو القدرة باش يحرك لينا الموتور شي حاجة. مثلا فاش كتكون صايب طوموبيل كتبرك على الديمارة على لاكسيلاتور كتكسيري بشويه على الطوموبيل كتطلع ولكن اين فوا كتشونجي واحد الفيتاس كتولي الطوموبيل ثقيل هذاك هو لو كوبل. فاش كيكون الموتور عامر كتبرك عليه لو كوبل ديالو كبير ديك الساعه كيطلع نيشان في العقبه. الوغ فاش كيكون عاد الديماراج كيكون الكوبل ديالو عاد صغير خصك تعمر الموتور عاد طلع الطوموبيل. لافونتاج dans ce mode de démarrage et qu'il n'y a pas de coupure d'alimentation pendant le démarrage. La caractéristique du couple est sensiblement identique à celle obtenue au démarrage sur le triangle. Voilà, chez les grenats. Par contre, le courant au moment du démarrage reste élevé. يعني الكورون في الديماراج في الهوم الديماراج كيبقى طالع شويه. ونفس الشيء بالنسبه روتوريك. Le démarrage rotorique a pour principe de limiter les courants rotoriques circulent dans l'induit. Le moteur se comporte alors comme un transformateur. Le courant de ligne sera limité lui aussi. Pour ce démarreur, il faut impérativement un moteur à rotor bobiné. Pour ce démarrage là, pour ce démarrage, il faut impérativement يعني خصنا un rotor bobiné باش يخدم لنا هاد démarrage rotorique ou la démarrage par élimination de résistance rotorique. Il est utilisé en général pour les machines de puissance supérieure ou égale à 100 kW, exemple le compresseur rotatif à piston et les pompes. Les schémas. Avec le démarreur retenu dans l'exemple ci-dessus, le moteur démarre en 3 temps. Avec le démarrage. Le démarrage. Voilà, on dispose donc de 3 contacteurs KM1, contacteur de ligne, KM11 et KM12, qui court-circuitent les deux jeux de 3 résistances rotoriques. كما لاحظنا قبيله كنا درنا لي ريزيستونس ستاتوريك الفوق لي ريزيستونس روتوريك دابا درناهم من تحت. هادي ردوا ليها البال بزاف باش كتفرق ما بين ريزيستونس روتوريك و ستاتوريك. روتوريك راه عندنا يعني
ستة لي ريزيستونس و ستاتوريك عندنا ثلاثة لي ريزيستونس كافيين. فوالا لو شيما دو كوموند ديالنا كيما العادة كاين دو كونتاكتور تومبوريزي كائن أ و كائن 11 و كائن 12. في الأول كائن أ كونتاكتور دو لين، من بعد كيخدم كائن 12 باش كيإليميني لينا هاد لي ريزيستونس هادو، من بعد كيخدم كائن 11 باش كيإليميني لي زوطخ ريزيستونس. فوالا باش كتسمى راه الديماج ديالنا مزيان. والكرونوغرام كيما العادة هذا لابوسيو هذا كيكسيتي كايما كيبقى خدام ابخي ان سيغتان طون طومبوريزاسيون هادي كيخدم هذا ابخي ان سيغتان يعني هنا إليميناسيون دي ريزيستونس الوالا ابخي ان سيغتان طون هذا كيتسد كيتإليميناو ريزيستونس التاليين هذا وهذا كيتسدو هما هادو حتى لابوي ديال اس 2 كيحبس كلشي. سي بون باش نشرحو هاد الشيء en français. On alimente le moteur en limitant le courant rhétorique au maximum par insertion de deux jeux de résistance dans le circuit induit. Il faut donc alimenter KM1 seul يعني alimenter KM1 هو الأول بوحدو. باش كيتاليمونتا بوحديتو اش كيدير كيتاكسيتا كيتسد المانتيان ديالو كيبقى ان سيغتان طومبوريزاسيون كيتسد هذا باش كيتسد كيتاكسيتا KM 11 باش كيتاكسيتا KM 11 كيبقى ان سيغتان طون كيسد لينا هذا وكيتاكسيتا KM 12. On élimine le premier jeu de 3 résistances à l'aide du contacteur KM11 et on élimine le deuxième jeu de 3 résistances à l'aide du contacteur KM12. Voilà. Maintenant, et de démarrage supérieur à 2 fois à 2,5 I nominal et le couple égale 2,5 le couple nominal. Le courant absorbé est sensiblement proportionnel au couple fourni au très peu supérieur. مزيان هنا واحد ليكزومبل عندنا الكوبل ديال الديماراج كيساوي 2.5 le couple nominal. L'intensité sera sensiblement 2 fois l'intensité nominale يعني I de démarrage غيكون inférieur à 2,5 I nominal. On obtient fréquemment des couples de démarrage égaux à 2,5 fois le couple nominal sans surintensité excessive. On peut encore réduire la surintensité, on augmente le nombre de démarrages. Le couple de démarrage est inférieur à 2,5 le couple nominal. Donc les avantages, l'appel ديال courant pour le couple de démarrage donné le plus faible par rapport à tous les autres modes de démarrage. يعني هاد الديماراج هذا أقل يعني أبل ديال الكورون بارابور الكوبل ديالها هو هذا في هاد الديماراج كيكون هو أقل واحد فيهم. La possibilité de choisir par construction couple et nombre de temps de démarrage يعني كاين واحد la possibilité باش تشواجي على حسب الكونستركسيون طبيعة الحال le couple et le nombre de temps de démarrage. Les inconvénients nécessitent un moteur à rotor bobiné يعني خصك ضروري يكون rotor bobiné وكاين équipement plus cher. Les équipements ديالها غاليين بزاف. المهم نتمنى نكونوا شرحنا واحد شويه ديال اون ابيرسي على ديماراج. باقي ان شاء الله في واحد الفيديو غناخذ واحد دي شيما ريال ديال في الاندستري ديالي في لا سوسيتي ديالي ونشرحوهم لكم فيهم لا ديماراج ديال التريونغل ونشوفوا يعني كيفاش لارموار كيفاش داير لارموار اون رياليتي وكيفاش داير الشيما ديالو سيغ لو بلان ونشرحوه ونتذاكروا فيه ان شاء الله. شكرا بزاف على المتابعه. ما تنساوش عافاكم تبارطاجيو وتعاونونا بلي كومونتير و لابونمون. هذا شكرا بزاف والسلام عليكم ورحمه الله.